ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا. النهارده جايه لكم بفكره فيديو جديد لاول مره في قناه يومك بسيط مع رحمه. ولا جولات ولا مشتريات ولا روتين زي ما احنا متعودين. لا، النهارده جايه لكم بجروب روكا ستور. روكا ستور، ايوه روكا ستور. طب يعني ايه روكا ستور؟ روكا ستور جروب على الفيسبوك في كل الحاجات اللي ست البيت او العروسه تحتاجها، او اي حاجه تخص مطبخك هتلاقيها عند روكا ستور وبس. والعاب اطفالك كمان هتلاقيها عند روكا ستور وباسعار حلوه جدا جدا. وكل الحاجات دي هتجيلك وانتي قاعده في بيتك، مش هتتعبي نفسك. وروكا ستور حاجتها حلوه جدا وعن تجربه زي ما قلت لكم. دلوقتي انا هسيب لكم اللينك بتاع الجروب في الكومنت المثبت في اول تعليق. عايزه كل الناس اللي بتتابعني وبتحبني تروح عند روكا ستور وتعمل لها لايك للصفحه بتاعتها، تقول لها انها تبع يومك بسيط مع رحمه. لو عايزه رفايع لمطبخك، لو عايزه تربوهات للميك اب، منظمات الميك اب بتاعك هتلاقيها عند روكا ستور. بس ديكور مطبخك هتلاقيها عند روكا ستور. اي حاجه تتخيليها لمطبخك هتلاقيها عند روكا ستور. ومش مطبخك بس، العاب اطفالك زي ما بوريكم دلوقتي. الفوم اللي مكتوب عليه اللي فيه عرايس كتير بتحتاجه ومش بتلاقيه بسهوله. دلوقتي سيبكم تشوفوا بقيه الصور وارجع لكم تاني. وبكده رجعت لكم تاني اوريكم كل الحاجات الصراحه عندها تحفه زي ما اوريكم يا حبايبي. لينك الجروب هتلاقوه في اول كومنت مثبت، دوسوا على اللينك هتخشوا على الجروب بتاع روكا ستور. وده انكم من عند رحمه. وبكده خلصنا الفيديو، بحبكم جدا جدا.